هاكلك فراخ ب 75 جنيه وكمان هديك بيتزا فري، فكمل الفيديو للاخر. جيب لكم اجدد واشيك مطعم ممكن تشوفه في شبرا الخيمه كلها، وهوريك المكان في الاخر، فكمل الفيديو. واول حاجه هدوقها طبعا البيتزا قبل ما تبرد، بس تعالى احمسك شويه واقول لك ان هم عاملين عليها عروض، ولو خدت 2 بيتزا وسط هتاخد معاهم واحده صغيره فري. ودي امريكان بيتزا عجينه وسط، وطلبت سلامي وتشيكن رانش وواحده ميكس تشيز، وبصراحه الثلاثه احلى من بعض. تخيلوا برضو المشويات عاملين عليها عروض، يعني ربع الفرخه هتلاقيه ب 75 جنيه وبيجي معاه رز وطحينه وسلطه ومخلل. نص فرخه سعره 155، والفرخه كامله سعرها 295، وبرضو بيجي معاها رز وسلطه وطحينه ومخلل. طب يلا بينا بقى نفتح الفرخه من جوه نشوف شكلها وكمان نكتشف طعمها. وبصراحه شكل الفرخه جميل جدا وابيض زي ما انتم شايفين، وطعمها عجبني جدا. واكتر حاجه عجبتني بقى البصل اللي محطوط جوه والطماطم، مدين طعم للفرخه جامد. مش عايزك تنام مني وكمان تتحمس معايا، عشان جايب لك بوكس الروقان اللي سعره 175 جنيه، عباره عن واحد برجر كلاسيك وسندوتش كبده وسجق وهوت دوج. فعلا بوكس اسم على مسمى، لانه رايق جدا والاكل كلاسيك وتحس ان الاكل بيتي. وده تاني بوكس واسمه بوكس السعاده وسعره 230 جنيه، وعباره عن سندوتش كفته وسندوتش شيش طاووق وسندوتش حواوشي وسندوتش بانيه بلدي. وهنا بقى علينا بالليفل شويه وكلنا حاجات فريش زي الشيش والبانيه، وبصراحه كانوا جامدين جدا. وقبل ما نخش على اللي بعده تعالى اوريكم المكان من جوه. وحابب اقول لكم ان المكان اشيك مكان موجود دلوقتي في شبرا الخيمه، والاسعار بتاعته عاديه جدا واقل من اماكن عاديه كتير. وبما ان الاسعار طلعت عاديه جدا وكمان عجبني المكان، فقلت اقعد شويه وطلبت ميلك شيك شوكليت، وكمان طلبت مولتون كيك للتحليه، وكان لسه جاي سخن وكان طعمه تحفه. وهنا بقى سرحت شويه ونسيت فعلا اني بصور، لان اتبسطت جدا بالقعده هناك. وفعلا المكان مميز جدا ويستحق ان انتوا تروحوا تجربوه. المطعم ده اسمه بيمبو، موجود في مول جاردن لاونج في سور نادي المؤسسه وامام مستشفى النيل.